هل سيصبح التحكم بالعقل ممكنا؟ وكيف تحافظ على خصوصيتك إذا كان بإمكان الجميع معرفة ما يدور في ذهنك؟ لنكن صادقين، الطريقة التي نتواصل بها بطيئة جدا. يستغرق الأمر وقتا طويلا من اللحظة التي تخطر ببالك الفكرة إلى اللحظة التي تقولها لشخص ما. هذه ماذا لو؟ وهذا ما سيحدث لو كان بإمكاننا التواصل عبر أدمغتنا. دماغنا أسرع من ذلك بكثير، ففي المتوسط لديك 50,000 فكرة في اليوم. هذا يعني 35 فكرة في الدقيقة. لا يمكنك كتابتها كلها، ولا يمكنك وضعها في كلمات. إذن تخيل ما مدى السرعة التي يمكننا بها تبادل المعلومات إذا كان بإمكاننا نقل أفكارنا مباشرة إلى دماغ آخر. بمجرد أن بدأنا في التواصل من خلال الفكر، نتحول إلى شبكة عملاقة مختلطة بالعقل. ستصبح الإنسانية أكثر إبداعا، نظرا لأنه كلما شارك الناس أفكارهم زاد عدد الأشخاص الآخرين الذين يمكنهم تحسينها. هذا من شأنه أن يعزز تقنياتنا إلى مستوى لا يمكننا تخيله حتى الآن، كما أن مشاركة معرفتنا من خلال الأفكار ستجعلنا أكثر تنسيقا. هذا لن يفيد فقط في جميع الهياكل العسكرية، ولكن أيضا في خدمات الطوارئ. سنكون قادرين على التفكير في الطوارئ بدلا من الاتصال بهم، كما أننا سنتعلم بشكل أسرع وأسهل بدلا من شرح مفهوم صعب لفظيا، إذ يمكن لمعلمك أن يمنحك تمثيلا أفضلا له من خلال التفكير. ولا تنسى الأشياء مع الذكاء الاصطناعي. إذا كان لسيارتك عقل خاص بها، فستتمكن من التحكم بها بعقلك. ينطبق الشيء نفسه على هاتفك أو جهاز الكمبيوتر أو الروبوت أو أي شيء قد يحتوي على ذكاء اصطناعي. بينما يبدو التحكم في الأشياء أمرا رائعا، ماذا لو أدى ذلك إلى التحكم في عقول الناس؟ قد يبدو الأمر ممتعا، لكنه لن يبدو رائعا إذا كنت الشخص الذي يتم التحكم فيه. لحسن الحظ، الطريقة التي ستعمل بها ستكون تماما كما يمكننا اختيار ما نقوله. سنتمكن من اختيار الأفكار التي نشاركها مع الآخرين. لن يقرأ أحد أفكارك ما لم تسمح له بذلك. هذا يبعث على الارتياح، أليس كذلك؟ هذا العصر الجديد لقراءة العقل سيكون صامتا جدا، بدون الحاجة إلى دفع الهواء عبر رئتينا إلى صندوق الصوت لدينا. قد نتوقف عن استخدام الحبال الصوتية لإنتاج أي صوت. قد ننسى في النهاية اللغة وصوتها، لكن على الأقل لن نكافح أبدا لإخبار أي أحد بما نشعر به حاليا، فنحن حرفيا نظهر لهم مشاعرنا. نحن لا نعرف الكثير عن حزمة الخلايا العصبية لدينا. نحن لا نفهم تماما سبب نومنا أو كيف يعمل وعينا، لكننا نعرف كيف نقرأ عقولنا. نعم، لقد سمعتها بشكل صحيح. يقوم دماغنا بإطلاق الخلايا العصبية التي تتلقى المعلومات وتعالجها وتنقلها من خلال الإشارات الكهربائية والكيميائية، ويمكننا قراءة تلك الإشارات بمساعدة هذه الطريقة التي تسمى تخطيط كهربائية الدماغ أو EEG. علاوة على ذلك، يمكننا الآن نقل المعلومات من دماغ إلى آخر، لكننا ما زلنا بحاجة إلى جهاز لقراءة دماغنا وإرسال المعلومات إلى دماغ آخر. ولدينا طريقة لذلك، التحفيز المغناطيسي عبر الجمجمة أو TMS. يرسل هذا التحفيز تيارا كهربائيا إلى دماغ المستقبل، وينشط منطقة صغيرة منه، نفس المنطقة التي كانت ناشطة في دماغ المرسل. قد لا يكون هذا التخاطر من الخيال العلمي، ولكن هذا ما سيبدو عليه الحديث من خلال التفكير في الحياة الواقعية. ولا نتحدث دائما، فقد لا نستخدم الأجهزة للتواصل مع بعضنا البعض. في النهاية سننتقل فقط إلى التقنيات الأسرع، تلك التي ستتيح لك إرسال أفكارك بالطريقة التي ترسل بها البريد الإلكتروني. ولكن السؤال يبقى: هل سينجح العقل البشري في التطور إلى هذا الحد؟